لان المنطقة مسكونة كل طبها ما يطلعها. وصلنا المنطقة لقينا جسر قديم، شكل الجسر متروك مسدود بقطعه شيم. قصيت انا شيمه على الجسر مشينا، واول ما مشينا الجسر تحرك فينا. ركضنا احنا بسرعة عبرنا على ذيك الصفحة، شفنا مدرسه مهجورة وكل البوب فيها مفتحة. شفنا احنا مقبره، شفنا ناس مبتره، شوف الجثث متناثره يمكن فقدت الذاكرة. شفنا اسمي الرسم على الحيط بلون الدم، شفت صاحبي منصدم ويأشر على الاسم. فجأة قاعد تزت فينا، فجأة كتفت رجلينا، حسيت انتهينا، ركضنا واستخبينا. جيتك اسلم للنور، اريد اسمع لك صوت. جيتك اسلم للنور، اريد اسمع لك صوت. عمر طلعنا من هذا المكان بسرعة، الشياطين متمة ترى راح تصير بينا خرعة. مكان مسكون احس نفسي مسجون، والدنيا هسه غربت علينا راح يقضون. امام لحظة شوي ترى افكاري مشدودة، والدنيا صارت ظلمة وكل المداخل مسدودة. امام ادفعني خلينا نكمل للاخير، والمصير هو واحد اكيد راح يصير. اكو واحد يلمس ايدي ويقول لي ما راح يطلعون. عمر امشي بسرعة احسهم ورانا يمشون. هذيك مو باب تعال خل نفوت بيها، لا خل نفوت بسرعة ونشوف شنو تاليها. طبينا من الباب يا ريتنا ما طبينا، شفت ثاني هيكل عمي متوجه علينا. ضربته اني دفرة بس بداخلي عندي خرعة، جريت امامه من الغرفة طلع بسرعة. جيتك اسلم للنور، اريد اسمع لك صوت. جيتك اسلم للنور، اريد اسمع لك صوت. ركضت ويا عمر لحد ما ابتعدنا عنه، مشينا احنا بسرعة على الباب اللي جينا منه. وصلنا يم الباب لقينا الباب مسدودة، نظرت لي فوق شفت في فتحة موجودة. عمر ساعدني تعال خلينا نطلع منها. اصعد على اجنابي، تصعد على اجنابي، تصعد على اجنابي، واطلع وانا اطلع وراك، وانا اطلع وراك، وانا اطلع وراك. جيتك اسلم للنور، اريد اسمع لك صوت. جيتك اسلم للنور، اريد اسمع لك صوت. This is Cinema Production. This is Cinema Beats Production. قررنا انا وصاحبي نبحث عن الكنوز على منطقة مقطوعة قريبة من الحدود. المنطقة مقطوعة سكانها هربوا منها لان المنطقة مسكونة كل طبها ما يطلعها. وصلنا المنطقة لقينا جسر قديم، شكل الجسر متروك.